السلام عليكم. هاي الطريقة الثالثة. ثالثة يا رب. الثالثة الجناب. نفس العملية ونفس الشكل كله، ها؟ نفس الشيء. عملية تخيط بس. يعني هي سهلة جدا جدا. لأنه هذا الخيط يعذب شوي مع الخيط هذا. طبعاً. صمت القطن يقضب على بعضه. أما هذا خيط البلاستيك يركض فيه ركاض يعني. بسرعة. أيوه. هذا يعذب شوي. هذا يعذب والله. طبعا في عالم تحط مطيط. لا مطيط لا غلط. المطيط يتخ بسرعة وما تحس عليه. 10 أيام ما يظل. ما يظل مزبوط 10 أيام. هذا ما شاء الله هذا صار له سنة راكب. أما هاي الخيطان هاي يطول هذا الخيط. نفس العملية. خياط. طبعا وفي اكيد عالم تسألني على هذا الخيط، هذا اسمه كرابة عشان يشد نعم. البواري هاي، لانه لما يشد الخيط هذا تطعج، اما لما يكون في الكرابة نكربه خلاص يرجع يجلس، يظل جالس. نشوف الطريقة. طبعا هاي مهمة جدا جدا، لأنه الطير إذا ضربته على الحرف ممكن يسلك إذا تحت. سلت تحت، إذا ما في خيط يقع يضل رايح طاير. أما في خيط محطوط هون هين على الجنب ما يقدر يطلع، في عب يلف على العب. شايفين شلون؟ هاي أول عملية. هاي ما شاء الله. خلاص. هذا لازم يظل فيه شوية رخاوة يعني. ظل رخو شوي. من هين هيش ما يجيش ما يجي. يجي هيش. الفولاذ؟ اي لفة واحدة لهين وركه. ايوه لهين يقلب هين وهين. بدي الف عقد بهين. هلا هزو عقد عقدوا على امه. اخر شيء لازقوا بالزيكة هنا خالصين. طبعا السلك. الزيكة احسن من السلك. لو روح الثاني. بس خليني اخلص من هنا عشان ما ارجع لهين بنوم. لانه شوية شغل هنا السلك. شنو تربط تحت خيط؟ حركة صغيرة بس. يعني مثل هاي اخواتي الطويلة قصة وقطة خاصة. مثل هاي ها خيطان يعني. نربطه هين هذا الخيط. حاول تخليه بيت النص. على النص. هسا فرجيكم هذا ليش شغله يعني، بس خلص الخيط الثاني فرجيكم شغله ليش. واكيد اقول لك ليش هذا الخيط يعني رابطه. وين الخيط الثاني؟ ها؟ تحت. مو
جيبه بساعة للشاكوش. هاي العب زيد شلون العب ينزل شلون العب. هاي الطير ما يسلت يظل بالعب. اهم شي الشبك يكون اكبر من المحط، مثل ما قلنا المتر بمترين شبك، متر المحط بمترين شبك. دقوا اول شي هاي، طبعا اول شي ندقوا من هناك. نرجع نخيطه خياط نفس الطريقة. لا تشد كثير حمود، رجع رجع رجع. لا تنسونا بالاعجاب بالقناة والمشاركة. وإذا حبيتوا تفعلون الجرس عشان يصلكم كل جديد فعلوا على كيف على راحتكم طبعا. شيش الحمام مقرود. مقرود. الحمام يسوي اي شيء. عيلته امه تقول له روح جيب لي شغله سوي لي هاي، لا. الحمام اما يركض ركض. الحمام علي الحلال راسه يسبق رجليه. شوف على الزنقه مزنوق هاني الحكي. سوق الفاتي بس من عندك شمع يفلت. هو جاهز جاهز. بس ربطه، واذا عندك سلك شد وشد اربط دغري لانه ما عندي سلك قصير شوي. ثانية ايش بس والله. ثانية واحدة بس. روح توكل. ليك ليك ليك. هاي الطريقة. سلكك هذا عشان تصير بدر. هاي لازم ينربط هين مثل خويه.
اربط الخيط الأولانية ضل الخيط بس آخر خيط. نجيب خيط ضل نربطه. طبعا ما نربط الشبك بس الخيط. الله يعطيك العافية. شوي بس جوا الخيط هذا شوي. هذا الخيط خلاص جاهز. هذا الشبك جاهز. رجع لا مو معلق لا. هاي الشبك جاهز. شايفين الخيط القدامي لازم يجي على حرف الصفة. جهاز الحمامات واقفات على الصفة، لما يشد الشبك ما يصيب حمامه اللي على الصفة. لا تنسونا بالاعجاب والتعاليق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يعطيك العافية يا حمود. بس فرجيهم خيط الجنب ليش؟ هاي خيط الجنب. ربطناه تو. تعال فرجيهم شلون. فرجيهم شلون حمود. ليش هذا الخيط؟ هاي لما الشبك. ربطناه هسه من هاي الخيط اللي ربطناه. عشان شنو؟ يصير هون شو مثل العقد. هاي صار زين.